هذا أنا ملي كنحل عيني وانا كنفكر كيفاش نرضي الناس قبل ما نرضي راسي. الصورة اللي بوستيت البارح في الانستغرام يلا جابت 20 like، وقيلا ما عجبت صحابي، غادي نحيدها كاع انايا، واخا عجبتني راني نحيدها. اي حاجة كنديرها كنفكر الناس شنو غادي يقولوا، واش غتعجبهم ولا لا. اليوم غادي نخرج مع صحابي، ما عرفتش واش نخلي اللحية ولا نحيد اللحية. الا خليت اللحية راه غيشدو فيا، غيقول لي طايح عليا الضيم. الا حيدت اللحية غيشدو فيا، يقول داير بحال شي دري صغير. مشكلة هادي. اي حاجة كنديرها كنفكر في صحابي وكنفكر في الناس اللي داري بيا قبل ما نفكر في راسي. حتى من الحوايج هما الاخرين ولا الالوان اللي كنختار خاصني نفكر واش غيعجبوهم ولا لا. شنو غادي يعجبهم، الصفر ولا الاخضر؟ بلاتي الا بغيتي يكون بنادم راضي عليك راه هذه هي اللي ما عمرها ما غتكون. ما تسوقش لبنادم اصاحبي ودير داكشي اللي بغيتي، غادي توفر على راسك بزاف ديال الوقت وبزاف ديال الطاقة وغادي تعيش بخير. لحقاش بنادم ما عمره ما غيكون راضي عليك، سواء حسنتي وجهك ولا ما حسنتيش وجهك، درتي كاسكيطه صفراء ولا درتي كاسكيطه خضراء، بنادم غيهضر. دير داكشي اللي بغيتي وعيش tranquille.